السلام عليكم. بسم الله بديت، على النبي صليت، عليه افضل الصلاة والسلام. مرحبا بكم في قناتي. الطياب اليوم اللوبيا. بسم الله. هادو المقادير: فلفل الكحل، كركم، الكمون والعكري. الوريقه تاع الرند ديري غير صغيرة، الا كانت كبيرة قسميها باش ما تجيش بنه وريحه قوية في اللوبيا. الحار اللي يحبوه. هذا كزبر خضر مع الثوم موجدته من قبل، والطوماطيش. هذا زيت السحري يعاونك بزاف في اللون وفي البنه، هايل. تحبي تدخلي الفيديو تاعو تشوفيه. هذا la sauce ولا المرق تاع بوزلوف بقري ولا غنمي. كانوا عندي morceaux وخلاص ولي طيبت هاد la sauce، يجي هايل وبنين بزاف، يحبوا اللوبيا بالبقري. طوماطيش حب مجدته، تحبوا تبدليه تاع البايط. اللوبيا كي نشمخوها ليلة كاملة يبانوا فيها هذوك الحبات، لازم تنقيهم وتنحيهم. نوري لك الكيل. الطياب اللوبيا بالكيل: كل كيلو لوبيا مشمخ ب2 لترات ماء. انا لازم تفهميني، اللوبيا ما تكونش يابسة، مشمخه ديري لها 2 لترات ماء. وعلى حساب النوع تاع اللوبيا، كاين تكون طيابه وكاين لا لا، على حساب كيما الحميصه، الجلبانه، العدس، كاين تكون مقرسله وماشي طيابه. وكاين مناطق بزاف الماء تاعهم مالح وثقيل، ما يطيبش الحبوب. الله غالب، يشرو الماء الحلو ولا سعيدة يطيبوا به. على هذه راني نأكد ونعاود، على حساب النوع تاع الماء واللوبيا، ماشي من بعد تقولي لي كيفاه وعلاه وعطيتي لي الكيل. هنا مرقت بالماء السخون، دائما طيبنا على نار قليله. لاحظي ما درتش الملح، الماء تاع البوزلوف راهو مالح. هنا ماشي من بعد الماء يبدا يبقبق وينشف، ومن بعد الماء اللي درناه ما كفاش يطيب لك اللوبيا. هنا لازم تنقصيلو على نار قليله. هاد اللوبيا قد ما نقيتها ومازالوا فيها حبات، هادو لازم نحيهم. نوري لك تدبيره هايلة. ساعات البولونه دقيقة الاخرى تروح لنا ولا الصفاره، سلكي راسك بهذا ال pouce ولا ال bille تاع الدراري. طيبت لي اللوبيا هايلة. انتي بالك على روحك، سييها غير بالماء، نقصي النار باش ما تطيرلكش ال bille، طيب لك هايلة. ان شاء الله تعجبك الفكرة تاع ميمتك ولا التدبيره وشكريني عليها. كي طابت لي اللوبيا زدت هذه الشويه تاع الكزبر خضر وشوية كمون، تجي هايلة هايلة وبنينه. نحب نديرها اللوبيا ولا العدس. ان شاء الله تسييها وتعجبك. شوفي طيابها كيف جات ملبيه وخاثره، والريحه تاعها تشهي كيما يحب الخاطر. تحبي ديري زيت زيتون ولا الخل قارص، كل واحد كيفاش يحبها. انا لازم يكون القارص ولا الخل، تجي بنينه بنينه بزاف. نقول اللي دخلوا القناة هما يشوفوا في اللوبيا، اهلا وسهلا بكم ومرحبا. شوفي كيف جات خاثره و la sauce تاع اللوبيا، المغرف تغطات ب la sauce. نقول لكم بصحتكم اللي يحب اللوبيا، وبصحة وليد خويا يحب اللوبيا ويموت عليها. نقول لك ربي يحفظك ويحفظ كامل وليداتنا. دايما ما تنساوش تصلوا على النبي، والسلام عليكم.